السلام عليكم. والله اليوم جاتني واحد الفكرة كي حبيت نسألكم كامل، يعني كل ربة بيت وكل أم، هل ترى عندنا احنا عطلة؟ احنا الأمهات عندنا عطلة؟ أنا بصراحة يعني نحمد ربي ونشكره، الحمد لله على كل حال، ولكن نحس في روحي ما عنديش أنا عطلة. عام كامل وحنا نخدمو برا لداخل في الدار، نقريو الولاد، نخدمو لبرا كذا. même كي تجي العطلة وخرجنا عطله، انا يجيني le travail نزيد نخدمو اكثر، سواء حتى ولو رحنا l'hôtel، اكيد تلقايني نغسل في القش وندوش الولاد ورانا نوجد واش راح نعاودو نهبطو كذا، ونزيد عندك مسؤوليات. واذا كرينا دار، علاه نحب انا نكري دار؟ على جالة الولاد، يعني يقعدوا اطول مده. يعني احنا المدخول يعني بسيط والحمد لله. كل اوتيل تقعد 4 ايام 5، كون نكري دار نقعد 10 ايام 15 يوم. يعني je préfère نكري دار على جالة الاولاد يستمتعوا اكثر ويعجبهم الحال. mais نلقى روحي تعبت. و généralement ديار اللي نكريو ما تكونش كيما دارك نقية، ما تكونش كيما par exemple حاجة انت منظمتها وعادلتها. نتعبوا فيهم، غسيل الماعن، نبدلو بحسب غير الماعن يبدلو علينا، ها احنا نغسلوها، احنا ندوشوها، احنا نسيقوها، احنا والتراب والرمل في الدنيا كله، ونغسلو القش تاع البحر وواحد الحالة. يعني سبحان الله، ما نجي نحكم بلاصتي على 12 نحب نبكي، اقسم بالله. من بعد تجيني كي الفكرة انني vacances، اني كاني ندير في العطلة ولا وش راني قاعدة ندير؟ يعني سبحان الله، شكيت انا بنت لي الام من نهار تعود المراة ام ما كانش عطله، لا سنوية ولا حتى ولا مرضيه. عطله المرضيه، انا ما عنديش عطله مرضيه. انا كنت des congés maladie نقعد في الدار تزيد تقوى عليا الخدمه. Congé maternité وما عندناش congé maternité، 3 ايام قلب قاعدي الاخرين جبتي هذا والاخر مازال، الاخر مازال حب يقرا وعنده اختبار ووجاع وكذا. يعني سبحان الله، تحسي روحك يعني travailler sans arrêt. وكاين اخرين سبحان الله تلقايهم عاطيه روحها الراحه، منين لقاتها ولا منين جابتها ما نعرف. تخرج لك حتى تقول لك انا بعد vacances. انا يعني صح يكون الانسان مرتاح ماديا، c'est vrai، mais des fois كي تعود الحالة متوسطه، يعني وساعات يمر الانسان بظروف، والله ما تلقاي العطلة هذيك المثالية اللي تحوسي عليها. ما نعرف، تبقى وجهه نظر. اللي عنده اي راي اخر تعال خلي لي في التعليق كيما مالتي.